لكم دايرين شخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير. شوفوا الجو عندنا حنا كيتبدل. شوفوا كانت الشمسه وكانت الحراره دابا تقرب للجو ولا هاد الريح ومعاه شويه ديال الشتاء، ولكن الجو باقي سخون سخون بزاف. عرفتي الجو كي داير؟ اللهم يسألك الخير عليك ان شاء الله. راه كتصب الشتا ولكن مكتبانش، الجو تقلب مرة واحدة، مرة كتخرج الشمس مرة كتمشي. الله يحفظنا و الله يرحمنا و صافي. شسما شوفو الشجر هنا كيفاش كي الشجر. نحاول نخرج على برا ونصور. انا غير انا من الشباك ديال او النافذه ديال البيت ديال الدار. يعني من بعد صلاه الجمعه قرب الجو الناس صلاو وسلاو هو يتقلب الجو مرة وحدة. اللهم نسألك الخير عليك ان شاء الله. وكاين الرعد، معرفتش كيسمع ولا لا، كاين الرعد. سبحان سبح رب حمده ملائكة من خفته. كاين الرعد ان شاء الله. الشمس غبرات قريبا كتمشي وكتبان كتبان وكتمشي والشتيوة كتصب. نحاول ننزل نحل باب الدار نشوف من باب الدار. عرفتي الدروج مغبرين داك العجاج داك الريح، الدروج مغبرين. شوف كيفاش دايرين. شتي داك العجاج وهذا تغبر كلشي تغبر. هانتوما شفتو السما كيفاش دايره وداكشي، الأرض كاع تغبرات. كيعجبنا الغبار هنايا، راه كتصب الشتا غير مكتبانش، كتصب الشتا. السلام البنات، شوفو الجو عندنا كيفاش داير، تحول الله يحفظ ماما رحمها. شوفو كيفاش كاين الشمس حارة ولكن كاين الدجاج. هي كاينه واحد الحراره الله يحفظ الله يحضر السلامه. والشمس الشمس شوفوها مؤخرا غاب، يعني ما بيناش غابره. الجو صعيب الله يحضر السلامه. شوفوا هذاك داك الريح اللي كان، داك الزبل اللي كان هنا عزكم الله اللي كان هنا مشى مع الريح طار، يعني الدنيا تشطبات. الله يحفظ. كاينين هاد الاصوات ديال لي زومبيلونس على ما اظن تكون تطرا مشاكل في هاد الوقيته، كتكون يعني الله يحفظ تكون شي حوادث سير ولا شي حاجه. المهم الله يربي يرحمنا وصافي. اللهم نسألك الخير عليك ان شاء الله. الدنيا كيفاش دايره؟ نقول لكم جبر التليفون انا هزه راه بغيت عليهم من يديا شاده مزيان.
المشكلة في الجو كان البارح الجو صفى شويه تهدل من هذاك الريح، ولكن تدري بحال غادي تصب الشتاء ولا هذا. المهم يومين البارح واليوم كان الجو ما زوينش، البارح ما صافي كان بقى بحال هكا، وكاين في البنات كاين الصهد، واخا هاد داك الريح اللي كان معاه واحد الصهد يعني صعيب بزاف. البارح ما صافي هذا ما كان. هذا ما كان لا فيديو حتى اخر، كنقول لكم السلام عليكم. الله يرحمنا. السلام عليكم.